السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد عند موطومان. اليوم غادي يكون فيديو خاص ب les motos électriques، حيت جبنا لكم احسن ما كاين في les motos électriques في المغرب في 2025. يعني اي واحد تيفكر بياخد شي moto électrique ما خصوش يفوت هاد موتور من هاد الموتور اللي غادي نوريكم اليوم. واول موتور غادي نبداو به هو الكوبر تورانغ. هاد الموتور هذا ديال شركة الكوبر اللي l'autonomie ديالو توصل ل 75 كيلومتر، اما ال top speed ديالو توصل حتى ل 65. كل موتور من هاد الموتور اللي غادي نوريكم اليوم تيكون فيه شي option ما كايناش في الموتور الاخر، كل واحد باش يتميز. المهم غادي نديرو اليوم نظره عامة، حتى من بعد نديرو مراجعه لكل موتور بوحدو. ثاني موتور عندنا في هذا الفيديو هذا هو ديال شركة تايلينغ ستار. هاد الشركة اللي تايوانيه اللي داخله رائدة في هذا المجال تاع les motos électriques. هذا الموتور اللي l'autonomie ديالو توصل ل 60 كيلومتر، وال top speed ديالو توصل 60 كيلومتر في الساعة، وفيه batterie ديال الليثيوم. ثاني موتور عندنا هو ديال شركة تايلينغ نيت، تايلينغ ميو. هذا الموتور اللي l'autonomie ديالو تبارك الله طالع توصل حتى 80 كيلومتر، وال top speed ديالو هو 60 كيلومتر نيت. ورابع موتور عندنا هو ديال شركة تايلينغ نيت، تايلينغ فيغا. هذا الموتور هذا اللي l'autonomie ديالو تيوصل ل 40 كيلومتر، وال top speed ديالو هو 35. هذا الموتور مزيان، شي واحد بياخد trottinette ياخد هذا احسن ليه، نفس الثمن، حيت الثمن ديالو ما تيتجاوزش 6000 درهم فقط. وراه ال promotion كاين في جميع هاد الموتور électrique هاد موطومان. انا غادي نخلي لكم الرقم ديالنا وتواصلوا معنا. والحاجة اللي غادي نضمن لكم هي ان الثمن غادي تلقاو عندنا، ما غاديش تقدروا تلقاو شي بلاصة اخرى، مع تا ال garantie à part ال cadeau اللي تاخذوا مع كل موتور. ومرحبا بالجميع، كما تنقول لكم ديما هاد موطومان احسن جوده باحسن ثمن.